أعتقد أنني أخطأت. لماذا لم ألحظ الجمال من حولي من قبل؟ دعونا نأخذ لحظة لنصلح ذلك. تخيلوا حفيف الأوراق الناعم وزقزقة العصافير الرقيقة. كل لحظة في الطبيعة تذكرنا بالخالق العظيم. اسم الله البديع يعني الخالق الذي لا مثيل له. انظروا إلى التصاميم المعقدة في زهرة واحدة أو اتساع السماء. هذه هي آياته. أخذ هذه اللحظة التنفس وكون ممتن لديين.